السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بديت معكم هذا الفيديو هذا بالدغميره نيشان. سمحوا لي، من بعد وغادي نقول لكم علاش درت هاد الغديوه هادي ونشرح لكم كلشي. دابا غادي ندوز المقادير ديال هاد الدغميره ديال الدجاج. اليوم نشارك معكم الدجاج محمر ومعمر بالروز، كيجي خطير اخوتي، كيجي زوين. المهم درت هنايا البصله مشلضه، درت واحد 3 البصلات حتى ل4 مشلضين على حسب الدغميره، بغيتوها كثيرة ولا قليله. ودرت الثومه ودرت الربيع، بغيتو طحنوا الثومه والربيع طحنوا الثومه والربيع. المهم والحامض طحنوهم في Moulinex وعاد ديروهم، انا كنديرهم هكاك. المهم هنايا اخوتي درت اللب ديال الحامضه، ودرت الزعفران، ضامه الزعفران وصافي، ودرت قريفه، واحد العويدات القرفه، ومعلقة ديال السمن، ومعلقة ديال البزار، ومعلقة ديال السكينجبير. المهم نتوما عندكم ميزانكم، شوفوا واش ديروا بزاف ولا شوية. صافي هنايا درت معلقه ديال السكينجبير ودرت معلقه ديال الخرقوم البلدي. انايا راه درتها، نتوما كنعبر بالمعلقه الصغيرة، معلقه ديال الخرقوم البلدي. ودرت قاقله وبسيبيسه وديك النويويره طحنتهم وزدتهم. دابا انا كنطحنهم fraîches، ما كنجيبهمش مطحونين، كنديرهم fraîches، كنسخنهم شوية وكنطحنهم. درت غير واحد شوية ماشي بزاف، يعني تما نص معلقه صغيرة صافي. وما وريت لكم اللي ما كيعرفش ققله وبسيبيسه، راهما هادو، ديك النويوره هي ديك اللي في القريعه. سخنتهم شوية وطحنتهم وزدتهم. المهم بلا ما نطول عليكم، درت شوية ديال القزبور، شوية القزبور حبوب مطحون، مليحة على حسب الذوق. ما ديروش الملحة بزاف حيت déjà دايرة كنور السمن دايراهم. المهم هنايا غير نقطع الكنيصات ورميتهم باش طيب ليا ديك الدغميره. حسن نطيب الدغميره بلا دجاج، الدجاج دايراه بوحدو والدغميره دايراها بوحدها. المهم هادشي كنوجدو في الليل اخوتي باش تعرفوا، ديك الدغميره كنوجدها في الليل، كطيب كنديرها في الثلاجة صافي، يعني ما غيوقع ليها والو. الصباح غير غنسخنها، يعني الدغميره راهي بالبصله وهادي. المهم هنايا درت زيت الزيتون ودرت زيت البلدية، زيت زيتون ودرت زيت العادية عفوا صافي. والكبده ديالي راني درتها كطيب في الماء مع ورقة سيدنا موسى ومع الحامض وصافي، وشوية ديال الملح. واش غنقول لكم، خليتها طيب باش تحيد لي ديك الزفوريه حتى الاخر، عاد نزيدها على هاد الدغميره ديالي صافي. انا غادي نحط الدغميره ديالي طيب وغادي نمشي ان شاء الله نبدا الشلاضه ديالي، نبدا نوجد معكم الشلاضه ديالي اللي غادي ان شاء الله نحطها للضياف ديالي. المهم هنايا كيف ما قلت لكم كنطبخ ديك الكبده مزيان باش تحيد لها الزفوريه حتى طيب ليا la sauce ونرجع. المهم نتوما معايا. المهم انا خوتي خليتها باش طيب، درت ليها واحد المطايب، خليت واحد الكاس ديال المطايب وخليتها تقلى على خاطرها باش طيب على خاطرها. المهم انا زدت باش نشرمل معكم الدجاج، درت واحد 4 المعالق ديال الربيع، المهم قزبر مدنوس، ودرت هنايا واحد 2 حامضات حيد غير اللب ديالهم، ودرت هنا الثومه. الثومه كنشريها انا واجدة مكلوريتها، هي كتكون واجدة مقطعه كلشي، بعض المرات كتكوني مزروبه كتنفع الصراحة، يعني عملية بزاف. المهم هنايا درت واحد المعلقة ديال الهريسه باش نشرمل الدجاج، الهريسه كتجي خطيرة في الدجاج. درت واحد المعلقة ديال القزبور وسكينجبير، ضروري سكينجبير كيجي زوين، والبزار والخرقوم البلدي، ضروري الخرقوم البلدي والبزار. المهم اخوتي هاد الدجاج هذا كنخليه ليلة كاملة حتى لغدين وكنديرو يتفور. المهم درت هنايا واحد الطامة ديال البنه، ديك ضامه ديال الزعفران سمحوا لي، ودرت ضامه ديال الكنور حيت ما بقاش ليا السمن صافي، ودرت الملحة حسب الذوق وكنخلط بالماء، ضروري السمن راه السمن هو اللي كيزين الدجاج. ودرت واحد هذا شو سميتو، فكرتوني اخوتي انا ما كانش عندي la moutarde، ضروري ديروا واحد المعلقة ديال la moutarde ضروري حتى الدجاج ديال الروز، وكيجي خطير، واخا كيجي ما كيجيش طايب في la sauce، la sauce راه كطيب بوحدها ما عندهاش علاقة بالدجاج، mais الدجاج كيجي فيه la moutarde خطير. المهم انا خلطت اخوتي بشوية ديال الماء صافي، خلطت مزيان ديك الدغميره وغادي نشرمل الدجاج ديالي. المهم هانتوما معايا خوتي، انا كنشرمل الدجاج ديالي من الداخل. المهم هانتوما كنشرملو من الداخل ومن برا، كندخل يدي مزيان ما بين الجلدة واللحم، كندخل يدي مزيان ما بين الجناب ما بين الفخاد. المهم كنثقب الصدر، هانتوما كما كتشوفوا كنثقب الصدر غير بصبعي وكنخشي ديك التشرموله. ما كنشرملهم مزيان كيف ما كتشوفوا، راه مشرملين ديال التشرميله ديال القلب كما كيقولوا، مشرملين مزيان مزيان. المهم انايا كنشرمل بوحده بوحده، حطيت هنايا جوج في دقه حيت عندي داك ال bol كبير. المهم انا اخوتي غنستمر في التشرميله ديال الدجاج، غنشرملهم كاملين بنفس الطريقة، وغادي ندخل يديا ما بين الجلدة وديك الصدر وداك الشيء واللحم. المهم غادي ندخل يدي مزيان في الصدر كنتقبو وصافي، وراه كما كتشوفوا. من بعد غادي ان شاء الله باذن الله غنعمرهم بالرز ونخيطهم صافي، ونكمدهم كما كيقولوا، ونخشيهم في هذا في الكسكاس تفوروا. المهم هنايا راه نخليهم ليلة كاملة، غادي راه بالليل كنوجد الدجاج بالليل حيت ضروري الدجاج خصو يترقد اخوتي. المهم صافي كيف ما كتشوفوا معايا نتوما بقاو معايا حتى نكمل، غنوريكم شنو غادي ندير بديك الشرموله اللي بقات. المهم انا اخوتي زدت الربيع كما كتشوفوا، صدحت ليا ديك الزلافه. المهم انا زدت الربيع وغادي نزيد واحد زيتون مقطع، وغادي نزيد واحد المعلقة ديال الهريسه صافي، وغادي نخلطهم مزيان مزيان مزيان. ولا بغيتو تزيدوا العطريه زيدوها، انا ما زدتهاش، اكتفيت بهذيك اللي بقات ليا صافي. هادشي اللي كاين. ودابا غنزيد الروز باش غنعمر به الدجاج باذن الله. درت الروز اللي غادي يقدني مع اللي يقدني في الطعم في العمارة ديال الدجاج صافي. دابا اخوتي غادي نمشي نعمر بدجاجه ونعمرها مزيان مزيان وصافي. وهادشي اللي كاين. هانتوما كتشوفوا كيفاش كنعمر الدجاجة من الوسط، كنعمرها مزيان مزيان. كنشارك معكم كنعمرها حتى من الجناب كاش كتجي زوينة من فوق. حتى انا هاد الطريقة ديال الدجاج اخوتي، هاد الطريقة كنديرها spécial ديال الروز والدجاج. mais دابا كما كيقولوا كل واحد نديروا ليه خاطرو شنو بغا، كل واحد وشنو مشهي، حنا كنطيبوا كل واحد وشنو مشهي. المهم هاد الطريقة ديال الروز انا ملي كندير الدجاج محمر ما كنعمروش بالروز، ملي كندير الدجاج مدغمر ديال العراسات حيت كاين كيعمروا بشعريه الصينية وبالروز، انا ما كنعمرو لا بشعريه لا بالروز. انا هذا اللي كندير في الفران واللي كنفورو ما كنعمرو حتى شي حاجة، يعني normalement سمحوا لي normalement اللي كنفورو كنعمرو، ولكن اللي كنطيب في la sauce ما كنعمروش كاع. المهم دابا حيت غيتفور داكشي علاش عمرته، يعني ما عندوش علاقة بالمرقه. المرقه راني طيبتها بوحدها، la sauce ديال الدغميره كما كيقولوا ليها راه بوحدها كنطيبها. المهم هذا كيطيب في الروز، كيكون الدجاج déjà معمر بالروز وكيتفور معاه حتى الروز تبارك الله. صافي المرة الجاية ان شاء الله باذن الله غنشارك معكم الطريقة ديال الروز وهذه الطريقة ديال الدجاج بالروز، حيت راني ما درتش فيه la moutarde. المهم هنايا غادي نخيطهم، غادي نكمل العمارة وغادي نخيطهم. المهم نتوما بقاو معايا وغتشوفوا كلشي كيفاش كندير، وريتكم بحاجة بحاجة، راه الفيديو ما مزروبش، غير انا كنزربو باش على حسب الوقت باش ما تملوش، و déjà الوقت فيه بزاف حيت ما نبقاش نشارك لكم المرة الجاية الطياب مع الخرجات. بزاف الناس كيقولوا لي ديري لنا الطياب بوحدو والخرجه بوحدها. المهم انا عندي لكم الطياب بوحدو والخرجه بوحدها صافي، باش ما نبقاش نطول لكم في فيديوهات و même temps تستافدوا من الطياب. اللي بغى يستافد يدخل الطياب، واللي بغى يتسارى يخرج يتفرج في الخرجات صافي. المهم انتم خوتي حيت اللي قات حيت عذبوني بزاف ما قدرتش نخيط. المهم انا نقول لكم انا شاركت معكم هاد الوحدة غير باش تشوفوا، باش اللي بحال بالنسبة للبنات المبتدئات باش ما يخرجش لهم داك الروز وداك الشيء، شاركت معكم الخياطة. اللي ما بغاش يخيطهم ما يخيطهمش، غير يدور عليهم داك الخيط كامل بحال يقمطهم باش ما يبقاش داك الدجاج محلول، باش كيجي مجموع وكيطيب زوين الصراحة ما كيتفرتتش ليكم. انا كنلوي عليه الخيط مزيان مزيان، نتوما كما غتشوفوا غادي نكمطوا بالخيط حتى داك شنو سميتهم دوك الكتيفات الجنيحات، سمحوا لي الجنيحات كيتزيروا. هانتوما شفتوا كيفاش كندير، ديما كندير الدجاج بهاد الطريقة هادي، ديما كنديرو ملي كنبغي نفورو كندير له هاد الطريقة. المهم نتوما معايا حتى تكملوا معايا تشوفوا واش غادي ندير. المهم انا وحده سديتها بال cure-dent، انتم غادي تشوفوا انا وحده سديتها بال cure-dent باش وحده درتها لكم بالخيط، خيطتها بالخيط، وحده سديتها بال cure-dent باش نوريكم كيفاش اللي ما عندوش الخيط يسد غير بال cure-dent، ولكن تقدروا ديروا حتى الجناحين تلقيوهم بال cure-dent. المهم انا درتهم في الكسكاس. وغادي نخليهم ليلة كاملة ان شاء الله في الثلاجه. الصباح غنلقاهم واجدين، غير نجيو نحطهم في الكسكاس يتفوروا. المهم انتم معايا خوتي، نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. انا علاش كنوجد هاد الماكلة هادي؟ حيت الصديقة ديالي كانت جاية عندي وقالت لي غادي نمشيو نخرجوا نتساراو في واحد المكازه كبيرة ديال فيها هادشي ديال ال meuble اللي صورت لكم فيها الجزء الاول. وقلت علاش غادي ندير نطيب الغدا ديالي باش من تجي الصديقة ديالي وليداتها نخرجوا على خاطرنا. وخرجه عائلية درنا، خرجوا نتساراو في مكازات، من نجيو اختي لقاو الغدا طايب بلا ما نبقاو عاد واقفين في الكوزينة. انا هنايا راني في الليل وجدت هادشي كامل، الغد لين غير طيبت صافي، يعني الغد لين شعلت الصباح مع 6 الصباح فقط وشعلت البوطه. المهم هنايا الدغميره ديالي كانت كطيب على خاطرها، ملي كنشوفها محتاجه الماء كنزيد لها واحد الكويس طايب. هنا كمره مرة كنحركها وكنشوفها واش طابت ولا مازال، حتى كيتبدل ليها اللون وحتى ما كيبقاش فيها الماء. عاد كندير ديك الكبيده صافي وكنخليها تعلق. دابا انا باقي ما رميتش الكبده، الكبده مازال كطيب، ها هي كتحيد داك الجهد ديالها حيت هي مجهده وزفره. انا كتجيني قوية وقاصحه، داكشي علاش كندير هاد الطريقة هادي، ما كتجيش الزفره في الماكلة وكتجي زوينة في التغميره. المهم هنايا خوتي كيف ما كتشوفوا كنغطي داك الكسكاس بالورقة، بدا déjà فرشت ليه الورق ديال المطبخ. المهم انا نقول لكم واحد الحاجة، علاش كندير انا هاد الورق من التحت ومن الفوق؟ كنديرو باش ما كينشفش ليا الدجاج ديالي وكي بحال اللي كيطيب مبخر، حتى كيطيب عاد كنخليه يتقطر على خاطرو. المهم هنايا دزت ندير معكم شلاضه ديال الخضرة. درت هنايا هذاك اش كيقولوا ليه البرغل، هذاك درتو كتقولوا ليه في المغرب، المهم في المغرب كنقولوا ليه المفلق، راه كاين في كارفور، كاين في كلشي، déjà صورت معكم ديك المرة. المهم هنايا عندي الربيع والمايونيز والبزار ودرت طون صافي، اللي بغى يدير، ودرت شوية الحامض، اللي بغى يدير شوية ديال زيت البلدية يديرها، راه كيجي زوين. المهم انا خلطت الصراحة، جاني هذا ال bol هذا صغير وانا نبدلو، خلطت في ال bol الكبير. المهم هنايا كنوجد معكم شلاضه ديالي. شوفوا انا نعطيكم واحد الحاجة، انا هنايا كنوجد شلاضه في الليل، الحاجة اللي كنشوفها ما خصهاش دير في الليل حتى الصباح بكري ملي كنفيق عاد كنكمل الشلاضه ديالي. المهم داكشي حيت الشلاضه كتاخذ الوقت اخوتي، الشلاضه كتاخذ الوقت، الباربه كتاخذ الوقت. داكشي بحال دابا انا هنا كنقطع في الباربه، الباربه راه خصها تسلق، خصها تسلق وخصها المهم الباربه خاصها تبرد عاد تقطع. المهم هنايا اش كنقول لكم، كنوجد كلشي بكري. علاش؟ حيت الشلاضه كتاخذ المواعن، خصك تغسلي المواعن، خصك المهم في الليل كنوجد الباربه، كنقطعها وكنسلقها وكنقطعها. هادشي الا ما خديتش ديك الواجده، حيت كاين عندنا هنا الواجده، كنفور l'haricot والكرومب، داكشي كاع اللي غنحتاج في الشلاضه كنفورو. انا كنفورو غير بالمليحه صافي، كنديرو يتفور في الكسكاس بالمليحه. déjà انا عندي كسكاس ديال الضو عملي وزوين ودغيا كيفور ليا، ما كتعذبنيش سبحان الله العلي العظيم. هاد الشلاضه ما كتعذبنيش، كتجيني ساهله. علاش كنوجدها في الليل؟ حيت الصباح ما توجديها والناس جايين وغتخرجي ما يقدكش الوقت اصلا، غتروني غير في الكوزينة بالمواعن. والله ما نوجدها في الليل. حاجة وحده اللي كتبقى ليا هي البطاطا، حتى الصباح عاد كنديرها، حيت البطاطا دغيا كطيب هنا وما كتشدش الوقت وصافي. ما كنجي ندريسي شلاضه حتى كتكون déjà البطاطا تفورات ليا. المهم هنايا خوتي راني مقابله الدغميره ديالي كطيب، ومقابله درت ديك مقارونيه ملونة حتى هي اللي كدار في شلاضه. وهنايا اش درت هنايا منين تفور ليا داك الكرومب، درت هنايا الزبيده، نسوطي غير بزبيده وشوية ديال الملحة وشوية ديال البزار صافي، وديك الزبيده بارك عليه، ما نكثرش فيه العطريه وغيجي بنين. déjà انا الدقسوره جا بنين، هاد choux de Bruxelles كيجي خطير، تا هو زدتو ليهم في شلاضه صافي. وغادي نفور نفس الطريقة غنفور بها هذيك l'haricot اللوبيا خضراء، نفس الطريقة كيف ما فورت هاد ال chou de Bruxelles غنصور l'haricot. المهم كلشي كنسوطي، كلشي كنوجدو في الليل. déjà اصلا شلاضه كتاكل باردة، غير البطاطا علاش ما كنديرش في الليل؟ حيت كتكنزز وما كتكونش بنينه صافي. انا البطاطا ديالي كندير فيها غير كمون والملح وشوية زيت الزيتون، كتجي زوينة بزاف صافي. هادشي اللي كاين. انا غادي نتوما معايا. المهم هنا اخوتي عصرت عليها نص حامضه، ودرت شوية ديال الربيع، ودرت شوية ديال البزار، وشوية ديال المليحه. بارك عليها بلا ما نبقى نكثر عليها. كون كان عندي الخل غندير لها شوية الخل. هي هاد l'haricot وداك الخيزو كيبغيو يكونوا محمضين، كيجيو فنين. المهم صافي هادشي اللي درت ليها. المهم هنايا ملي تسلقت عندي المقارونيه خليتها تبرد، صافي حتى هي حيدتها خليتها تبرد وتسقطر، وصافي مشيت دابا باش نشرمل عاوتاني خيزو. وهنايا في نفس النهار درت هادشي، درت ديك معلقه ديال الزبيده، ودرت الثومه والربيع. صافي داك الثومه راه عملية شاريه واجدة، وحتى الربيع شاريه مقطع اخوتي، حتى هو من كولورايت حدا الثومه كيتباع داك الربيع خاص والله الا واعر. ودرت البزار، ودرت شوية تحميره، ودرت شوية السودانية، ودرت شوية ديال الحامض. وكان عندي الخل كما قلت لكم غادي نديرو. درت شوية من بعد درت شوية زيت الزيتون زدتو. صافي هنايا غادي نقلي داك خيزو، نقليه مزيان يشرب ديك الزبيده. صافي وغادي نكون كملت الشلاضه ديالي، وعاد غادي نمشي. المهم راه نقول لكم الا وجدت غادي كلشي غندير ليه السلوفان، وغنخلي الخضرة حتى تبرد عاد ندخلها للثلاجه. ما كندخلوش الخضرة للثلاجه سخونة، ما مزيانش، حتى كتبرد لي ديك السلطة ديالي وكنقادها، ولا كنديرها في دوك السوبيرات، ولا ما عنديش السوبيرات كنخليها غير في هادو، كنغطيها كندخلها للثلاجه حتى الغدا. المهم هنايا خوتي هذا الصباح ديال الغدلين. المهم هنايا فيديو هذا المرة، هذا النهار الثاني وجدت ديك الشلاضه بالليل وداك الشيء صوتيتو خشيتو في الثلاجة كما قلت لكم. هنا راه déjà هذا كان بيت الليل كامل، غير جيت وحطيتو. هانتوما حطيت هذاك الدجاج يتفور ليا وصافي، ودرت البيض يتسلق باش نوجد ندريسي شلاضه. و déjà مع 6 الصباح اخوتي فقت مع 6 الصباح كلشي ناعس، ودرت هذيك البطاطا تسلق. صافي نط درت ال réveil ونط. علاش نط بكري مع 6؟ باش نقضي شغلي وندرسي الشلاضه ديالي، ما يجيو الناس يجيو يلقاوني وجدت راسي وبدلت الوليدات حويجاتهم وجمعت الماعن وغسلت الماعن اللي غادي نقاد فيهم، باش كلشي يكون عندي مقاد وكلشي يكون عندي متول. وانا يا صراحة ما نكذبش عليكم، عزيز عليا التاويل، وعزيز عليا الدار تكون نقية، وعزيز عليا يجيو عندي الناس يلقاو عندي داكشي، يعني ماشي قوة الماعن وعاد نبقى انا واقفة في الكوزينة. انا كيعجبني نعطي للضياف ديالي الوقت ديالهم ونجلس معاهم ويعني ونشارك معاهم اوقات زوينة، ماشي نبقى واقفة في الكوزينة. المهم هنا خوتي كنت كنعاود لكم وصافي لقيت الفيديو ما فيش الصوت، نفقت غادي ندير القهوة ديالي بعد ما درت كما قلت لكم هذاك الشيء تفور وهذاك الشيء، عاد جلست عاد نشرب القهوة ديالي وصافي. هانتوما كتشوفوا déjà الكوزينة مجموعة بالليل جمعتها باش ما تبقى عندي حتى روينه وحتى حاجة. الماعن déjà في la machine غسلتهم، وقبل ما كيجيو عندي الضياف كنخوي ديك la machine الصباح كنخويها من الماعن باش من نبغي ندير الماعن الاخرين كنلقاها خاوية. نافقت باش ندير قهوة نشربها ونرد الراس ديالي. عرفتي كنهضر معاكم انا مدقدقه، طيح عليا العيا ديال déjà ولدي دار opération، طيح عليا العيا والتماره شنقول لكم ديال الدار والروتين ديال النهار. راكم عارفين ملي كيكونوا جايين عندي الناس اخوتي كنكون فرحانة وفيا الطاقة ما شاء الله. علاش كنكون فرحانة؟ جاي عندي شي واحد كنفرح بالناس، وراكم عارفين الغربة كتونسي. المهم هنايا خوتي جلست باش نشرب القهوة ديالي بيد ما طيب داك البطيطه ويتسلق ليا البيض، وديك الساعة نوض ندريسي معاكم السلطة ديالي. المهم هنايا كنت جالسة مجمعة معاكم كنعاود لكم كنقول لكم زعما الهضرة وداكشي اش غادي ندير في النهار وعلاش فقت بكري. ساعة déjà ما لقيتش الصوت، معليش ما عليناش اخوتي. هنايا راني باقا مقلوبة، حطيت الكاميرا وجالسه كنشرب القهوة ديالي. من فوق راجلها قال لي ما كنبكر راه باقي الحال، بقيت كنهضر معاه قلت له راني خاصني نكمل الشغل باش ملي يجيو الناس زعما نخرجوا، ما نبقاش واقفة في الكوزينة، ماشي يجيو الناس لقاوني باقا في الكوزينة وحنا دايرين programme باش نخرجوا كاملين. وانا كتشوفوني هنايا في الارهاق، حيت كنعش بالليل مع الدري الصغير وداكشي ما كيخلينيش الناس. والله تي راكم عارفين اللي عنده التربية غيحس بيا. déjà الدراري الصغار صعاب، ما كتنعسيش بالليل وكتفيقي بكري. شنقول لكم، انايا فقت بكري كنستانس، كنكون بوحدي، كلشي الدار خاوية، كلشي ناعس داكشي. قال لي علاش فقتي بكري؟ normalement الرجال ما كيعرفوش واحد النقطة، هي ان المراة راه خصها ضروري تفيق بكري مسكينه، حيت خاصها تكون كتبقى مسكينه الدور هادي. دابا الراجل كيجي كيلبس حوايجو كيخرج، المراة خصها تكون كلشي مرصي، كلشي à l'aise، كلشي مقاد. شنقول لكم، ما كيقدكش اصلا الوقت. المهم هنايا خوتي نقيت البيض راه تسلق، شوف راه باقي طايب. غسلت ديك مطيشه cerise وداك الخيار كما قلت لكم راني شفتوني كيف درت بالفرشيطه هكا جريتو باش يعطيني واحد المنيضر زوين. صافي انا خويتي شربت قهوتي وناضت قعدت طابت البطاطا، طفيت عليها وجبدت دوك السوبيرات من ال congéla من الثلاجة، عفوا ماشي congélateur، جبدتهم من الثلاجة باش ندريسي شلاضه ديالي. كيف ما شفتوا الخس راه كان مغسول بالليل ومسقطر. صافي غير كنعاود له ديك المسيحه، كنشوف واش فيه شي نقطة ديال الماء ولا شي حاجة. صافي هادشي اللي كاين. دابا كندريسي معكم شلاضه ديالي، غادي نمشي ندوز للروز هو الاول. هذا ماشي روز كما قلت لكم، هذا بحال البرغل كيقولوا ليه يا ربي المفلق، هو ديال الزرع. المهم هنايا غادي نمشي ندريسي معكم شلاضه، غادي نديرها في الزلايف. صافي نشوف ال moule اللي غادي يقدني. انا درت داك الطبسيل الكبير كنت خديته déjà من بروكسل، صراحة زوين ورخيص وكيبان ديال زعما ديال سميتو، هو راه غير ديال البلاستيك، ديال الزجاج، هو راه غير ديال البلاستيك، ولكن زوين كيهز لك كلشي. المهم انا هنايا لقيتوني كندريسي شلاضه، كندير هاد الزلايف اخوتي عندي كبار ديال الحريره، ما كبار ما صغار، زعما كيبانوا لكم هما شوية غارقين. كندير فيهم هذاك الحشوه صافي، وغنحطهم هكاك الوسط ونخليهم، ما غنحيدهمش حتى نكمل الشلاضه ديالي عاد غادي نحيدهم. المهم انتم اخوتي معايا كملوا معايا الفيديو، ما تنساوش ديروا like وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. وشكرا لكم على مشاهده الفيديو، كنحماق عليكم، راكم عزاز عليا. اي وحده كتفرج فيا راها عزيزه عليا والله. الناس اللي كنعرف بصح، الناس اللي ما كنعرفش ان شاء الله نعرفهم في الخير يا ربي. هادشي اللي غنقول لكم. ايوا واحد الحاجة اخرى بغيت نقولها لكم مهمة. علاش انايا سبحان الله العلي العظيم فقت مع 6، حيت déjà قلنا غنخرجوا النهار كامل كما قلت لكم، وعارفين خصك يلاه تقادي يلاه تصايبي يلاه تلبسي باش تجيو تبقاي واقفة في الكوزينة، ما جاتش. المهم كما كتشوفوا هنايا درت الزلايف ديالي الوسط، ودابا غادي نبدا ندريسي معكم شلاضه. المهم بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. هنا نبدا قولي كيف كافة البشر، باسم رحيم الرحمن خالق كل شي مزيان، وصلت على النبي العامر وجهه بضياء الجنان، وصحابه في كل زمان. يا بنت السلطان انا خديم وانت صاحبك بشان، بيني وبينك بيبان، زهرة دفلة في الكون قايمة، زينك شحال يبان، مرار وعد بشبان. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا بر والإحسان. نبدا قولي كيف كافة البشر، باسم رحيم الرحمن خالق كل شي مزيان، وصلت على النبي العامر وجهه بضياء الجنان، وصحابه في كل زمان. يا بنت السلطان انا خديم وانت صاحبك بشان، بيني وبينك بيبان، زهرة دفلة في الكون قايمة، زينك شحال يبان، مرار وعد بشبان. يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، يا بنت السلطان، فينا بر والإحسان. لو قلبي ما يسعفنيش يا وتقول عدويا، انا عيا ما نوصيك عمرو ما سمع ليا، يا ليكم نحكي قصيك يا ومعاها هي عارفة تبغيني جامي بانت ليا. وشكون اللي قال نتلاقاو من بعد فراقنا؟ كنت نقول وحنلقاك وتلقيني ساعة. دار الحال وربي راه جمعنا. طلقت عمري. أيوة. عينيك مع عينيا. شفتك كسيت والارض دارت بيا، تفكرت نهار اللي فيه خدعتيني. يا وديما في البال وخيالها بين عينيا. او قلبي ما يسعفنيش يا وتقول عدويا، انا عيا ما نوصي عمرو ما سمع ليا. يا ليكم نحكي قصتي يا ومعاها هي عارفة تبغيني jamais بانت ليا. وشكون اللي قال نتلاقاو من بعد فراقنا؟ كنت نقول وحنلقاك وتلقيني، ساعة دار الحال وربي راه جمعنا. طلقت عمري. أيوة. عينيك مع عينيا. شفتك كسيت والارض دارت بيا، تفكرت نهار اللي فيه خدعتيني. يا وديما في البال وخيالها بين عينيا. هاد الفرماج هذا اللي كتشوفوني درت فيه، هذا راه موتزاريلا تشلاطه، كيجي زوين بزاف، كنستعملوه في بزاف ديال الحوايج. غتشوفوه مكركب بيض صغير، درت هذاك الصغيور اللي في الطاسه. انا كنوريكم كيفاش كنزوق البيض اللي بغا يديروه، تقدروا ديروه حتى في طريقه الكيوي، في التفاح، في البتزا، في اي dessert صغير بحال هكا كتزوقوا به. انا شاركت معكم البيض كيفاش كتزوقوا، الا ما بغيتوش تحطوه هكاك مقطع كتبقاي تضربي ضربه هنا وضربه هكا ضربه هكا، المهم هانتوما كيما شفتوا صافي. وكديري لي هاد الديكور هذا، مرة يصدق مرة ما تصدقش الزواقه. المهم هادشي اللي بغيت نشرح لكم وصافي. المهم هنايا كنطلع على الدجاج كنتقبو باش كنشوفو واش طاب، au même temps ما بقاش فيه الماء وبان ليا ما فيهش الماء كنعرفو راه طاب. انا نتوما راه الدجاج ديالي تفور، ما كنخليهش يتفرتت ليا في الكسكس، فكيبقى شاد راسو. المهم راه كيدخلو الطياب كيجي خطير، غير جربوه كيجي غزال. تقدروا ما ديروش الشرموله، ديروا غير الرز حتى هو تفوروه معاه، كيكون déjà طايب، كتفوروه راسو. صافي وكتحطوا عليه الروز. هذيك الطريقة ديال الروز ان شاء الله المرة الجاية نشاركها معكم. دابا هنايا ها نتوما راه غنخليه دابا يتسقطر، ما نجي نخرج ونرجع نلقاه تسقطر. صافي المهم خليته شي 3 السوايع كيتسقطر، لحقاش انا كنت خارجه حتى خرجت وجيت عاد بغيت نحط الماكلة. صافي وهنايا دابا غادي نخشيه في الفران عاد نحط شلاضه، ما بينما ناكلو شلاضه ان شاء الله نلقى الدجاج تحمر باش نحطو سخون ما نحطوش بارد. صافي هنايا هاد الزلافه اللي درتها، درت فيها الهريسه، شوية la sauce soja، ودرت فيها زبيده. انا كندهن الدجاج ديالي مزيان مزيان، كندخلو كنشعل عليه الفران من الفوق ولتحت. صافي حتى كياخذ اللون، انا ما كنقليش. صافي هنا جيت ندريسي الشلاضه ديالي، ندير فيها غير شوية ديال المايونيز نسوقها وصافي ونحطها. ما كلشي مشرمل، البطاطا كاع ما درت لها لا شرموله لا والو، درت لها غير شوية ديال الملحة وصافي خليتها هكاك، حيت كاين الدراري ما يبغيوش فيها الربيع ولا شي حاجة، خليتها بحال هكاك. نهار خرجنا وجينا نتغداو. صافي هنا شاركت معكم شلاضه، غادي ان شاء الله نمشي دابا نحط لهم شلاضه بيدنا ما يتحمر الدجاج، ونشارك معكم الدجاج كيفاش جا. هذه هي الشلاضه ديالي وهذه هي الطويبله ديالي كيفاش جات. المهم عادي داكشي ماشي شي حاجة، غديوه عادية ما بين الاصدقاء وصافي. هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تنساوش ديروا لي abonner وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد، اي فيديو درتو كيطلع لكم. كتكونوا حاطين التليفون راه كيطلع لكم. كنهضر على الناس اللي ما كيعرفوش، كتبركي على واحد الجرس ها هو نخلي لكم الفوق، وكتبركي على هاد الحمراء هادي باش كتشتركي في القناة. صافي ومي كندير شي فيديو جديد راه كيطلع لك اوتوماتيك. المهم شنو نقول لكم، هنايا راه تحمر ليا الدجاج وحطيته دابا هنا راه كلينا شلاضه وحطيت الدجاج، بقيت كنخليه خليتهم كيكملوا السلاطه. وهنايا بديت انا كنحط الدجاج بيد ما يكملوا، كون الدجاج محطوط سخون. المهم هنايا هذه التغميره ديالي كيفاش جات غزاله ما نكذبش عليكم، جات كتحمق. جربوها وراه ساهله، حتى البنات المبتدئات اللي ما كيعرفوش يطيبوا كنقول لكم يلا البنات دخلوا للكوزينه، شمروا على دراعكم، حتى حاجة ما تغلبكم. راه حتى البنات اللي كيقراو، كنهضر على البنات اللي كيقراو مساكن بعادين على والديهم، والدراري اللي بعادين على والديهم كيكونوا خدامين، الله يسهل عليهم، الله يعاونهم، الله يعاونكم كاملين ان شاء الله يا ربي على قرايتكم وعلى خدمتكم ان شاء الله. المهم كنهضر على اللي ما كيعرفش يطيب، دخلوا للكوزينه راه حتى حاجة ما صعيبة، تقدري ديري غير نص دجاجه، تقدري ديري غير فخيط، تقدري ديري غير سدير بنفس الطريقة. والتغميره تقدري واخا ما ديريش الدجاج ديري هاد التغميره هادي اللي كتعجبو التغميره، واخا ما كياكلش الدجاج كياكل ديك التغميره كتعجبو، كتفكر ريحه الوالدين والماكله. راه مهم بابسط الحوايج كلشي كاين. المهم نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو اللي شاركت معكم. هذه الغديوه قليت شوية ديال الفريت وصافي، والدجاج راه جا غزال فن فن، ما مقليش في الزيت، وراه كتشوفوا جا محمر بحال اللي مقلي. المهم انا مشيت ندريسي ال dessert ديالي، درت شوية الاناناس، انا درت ال flan راه déjà شاركته معكم في القناة. صافي درت شوية، درت هذوك les glaces Magnum، حطيتهم صغيورين تما بحال Magnum، ماشي Magnum ولكن بحال les Magnum. المهم مشينا نشارك معكم هاد الباكيه هادي راه كنشريها من Colruyt، كاين حتى في Lidl ديال les glaces. صافي قطعت شوية البطيخ ودرت شوية العنب، قطعت شوية الكيوي. المهم اخوتي هذا هو الشكل النهائي ديال ال dessert كيفاش جا، ابسط الحوايج. هذاك ال flan راه ساهل déjà قلت لكم شاركته معكم في القناة. صافي المهم شكرا على مشاهده الفيديو، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم، ولا عندكم شي فكرة ولا شي حاجة كتبوها لي في ال commentaire. وشكرا وبسلامه ان شاء الله في فيديو اخر. ويغرق القتيل وين الضحية، خرجتي براءة قضية يا حبسك رشيني يا ليها وشتيني، ما حسيتش بأموري صار عيانة شي نهار بنسيبنا لو كان على بالي قولوا لي هذا الزمان.